السلام عليكم، يعطيكم العافية. فيديو هالمرة غير، لا غوص ولا كشتات ولا صيد، تعليم إن شاء الله أو شرح طريقة التحذية الصحيحة بالخيل. هذه الأدوات المستخدمة هني. طبعا هذا فرن حق الحذاوي، هذه أغراض، وهذه الحذاوي الربع. الحذوة الكبيرة راح تكون قدام حق إيدين الحصان، والحذاوي الصغيرة حق ريول الحصان ورا. تقص المسامير علشان تشيل الحذوة. تشيل المسامير. اشيل المسامير عشان اشيل الحذوة. اذا ما شلت المسامير وشلت الحذوة يمكن يتكسر لي الحافر. عدل المسامير وشال الحذوة، وراح اوريكم بعد ما يشيل الحذوة ايش راح يسوي. هذه يا جماعة المسامير اللي شالها بالبداية. عدل المسمار خلاه سيده علشان يقدر يسحب الحذوة، لأنه إذا ما عدل المسمار ممكن ينكسر الحافر. ننظف الحافر من داخل والنسر، ويرجع الحافر لحالته الطبيعية. طبعا يا جماعة ما في ألم نهائيا بالنسبة حق الحصان. لو في ألم كان تلقاه يتحرك أو مو عاجبه الوضع. نفس الانسان لما يقص اظافره ما يحس بشيء، بس اذا دخلت وايد في اللحم وهذا يصير يتحسس. صحيح. او اذا قصيت له وايد من الحافر او شيء، خصوصا الخيول هنا في الكويت وايد حساسه. سبحان الله. السبب الحراره يا اخي. اذا جا المقلي مقص لك وايد من الحافر او شيء يمكن يتحسس لك الحصان. قص من الظفر بس، هذا اللي كبر عندنا من اخر سقلينا، لانه الحافر يكبر تقريبا 1 سنتيمتر بالشهر. هذا الحافر طبيعي. توازن الحصان، المنطقه اللي عندنا نازله والمنطقه اللي عندنا هابطه، عشان نقص اللي بس هذا اللي زايد ونعدل في التوازن. وزن. هذه الخطوة الأولى نقول خلصناها، اللي هي إنه يشيل الحذوات وإنه ينظف الحافر بالكامل ويوازنه ويبرده عدل علشان يجهز تركيب الحذوات اللي يدك. كبر من جهة وهذا أعدل فيها، حتى اللاينات ضروري يكون لاين عندي واحد من منبت الحافر تحت. في بعض حوافر تكون فيها تموجات هذا، أو الجهة الخارجية تكون عندك أكبر من الجهة الداخلية، أحاول أعدل فيها عشان أرجع الحافر لحالته الطبيعية. بعد ما أخذ قياس الحذاوي يدخلهم بالفرن علشان يرد يعدلهم على القياس الصحيح مال الحافر نفسه. بس هذا في الحالة هذه ثانية، فيه عظمة مال الحافر هي اللي تعطيك شكل الحافر على العموم. إذا كلما كانت عظمة الحافر اللي تحت أو تريفرنج اللي تحت تكون كبيرة تعطي شكل الحافر كبير، كلما كانت صغيرة تعطي شكل هذا الشكل الحافر يكون صغير. درجة حرارة الفرن تقريبا 1400 درجة، يخلي الحذوة فيه لين تصير الحذوة اللي هي الحديد لين تصير لونها برتقالي علشان يسهل تشكيلها. شوف الحذوة يركب الحذوة على الحافر علشان القياس. ما في عوار نهائيا، لا احد يفكر انه والله قاعد يتعور الحصان او يحترق او شيء، مو قاعد يقيس، لان هذا حافر يرجع يقايس ويعدل لما يوصل المقاس المضبوط على الحافر.
مضبوط المقاس؟ خلاص؟ هذه الحدوة الأولى خلصت قياساتها مضبوطة 100%. نكمل نفس الطريقة على باقي الحذاوي. واحدة ورا الثانية لما يخلص 4 حذاوي. هذه المرحلة الثانية خلصت اللي هي تسخين الحذاوي واخذ مقاس الحذاوي 100% على مقاس الحافر، تعديل الحذاوي على مقاس الحافر نفسه، واخر شيء يركب الحدوة. بالنسبة لخيول الشو، خيول الماراطون، خيول القفز، يستحسن ان نحديها بالنار. لانه الحدوة تكون سميكة وهاد، وعشان نشتغل فيها ضروري تكون مرينة شوي، ليش نستعمل الفرن. عكس خيول الريس، خيول الريس نشتغل فيها بس بالبارد، لان الحدوة تكون نحيفة وهاد وما تستحمل الحرارة. بالنهاية يحف الحذوة من أطرافها علشان الحصان إذا بيلطش أو يحوش إيدينه، تحوش إيده بالإيد الثانية ما يعور نفسه. لأن الحذوة خليها شوية واسعة غاد عشان حتى الحصان يكون مرتاح في الحذوة، والحصان لما حتى لو يكبر حافره، الحافر ما يصير يطلع برات الحذوة، يصير يكبر على الحذوة. ممتاز. طبعا يا الربع التحذية من 4 إلى 6 أسابيع على حسب حالة الحافر. تكلفة التحذية على حسب الطريقة العادية اللي بدون فرن والسوالف 10 دنانير إلى 15 دينار بالكثير. أما الطريقة هذه اللي قاعد يسويها اللي بالفرن وشغل عدل مرتب، لا شوي تكون غالية، 30 دينار إلى بعض الحذايين يمكن ياخذ له 50 دينار. أيوب ياخذ 30 دينار، لكن للأمانة شغله مرتب ويفهم، حتى إذا لا قدر الله عندك ضلعة بالخيل ولا شيء يفهم فيهم. أيوب الحمرة لها علاج عندك؟ أو تحدي حق الحمرة؟ حتى حق الحمرة يحدي، ولا تبارك الرحمن خبرة بالحمرة. ما نبي ندش بالحمرة والسوالف هذه لأنه موضوع طويل. أيوب ياخذ بالراس الواحد والتحذية بالراس الواحد ياخذ من ساعة إلى ساعة ونص. الشغل تبارك الرحمن ممتاز. هذه المرحلة الأخيرة علشان تركب الحدوة اللي أخذت قياساتها كلها. الحين نوصل للمرحلة الأخيرة، مرحلة المسامير. ولاحظ المسمار مع الحذوة يكون من وراء شوي مدبب، من قدام وايد ضعيف، لأنه يمسك بالحذوة من هالصوب، ومن هالصوب راح يدش بالحافر. وهذه المرحلة الأخيرة اللي يقص فيها الزايد من المسامير. يعني شوي شوي عشان لحد نطالع ما شاء الله. قص الزايد من المسامير، لاحظ. نسوي مجرى على المسامير، تحت المسامير، علشان ننزل المسمار مرة واحدة علشان يصير ناعم ويا الحافر. قلب كذي يصير ويا الحافر. شكرا، الله يعطيك العافية. هذه طريقة تحذية الحصان من الصفر إلى النهاية. المحذيين وايد، ونفس ما قلت لكم كل واحد ولا طريقته، وما نقول في أحد غلط ولا نقول في صح، لكن في على قولتهم أفضلية، في طريقة زينة وفي طريقة عادية ورخيصة. بحط لكم رقم الحذاي أيوب، واللي يبي يحذي عنده هذا تليفونه عندكم، عشان لا أحد يسألني كم رقم تليفون ريال. وهذه مو دعاية ولا دافع ريال شيء ولا شيء، أنا من نفسي قلت بوريكم الطريقة الصحيحة للتحذية، ويستاهل الريال، شغله مضبوط تبارك الرحمن. طبعا بالبداية وبالنهاية تطلع الحصان تروت علشان تعرف المشاكل من قبل وبعد. يعني بالبداية التروت اللي أول قبل لا يحذي يطلع علشان يعرف إذا في كان مشاكل الحصان، إذا كان في مشاكل بالصدة ولا شيء
وبعد التحذية يعرف إذا التحذية تمام ولا لا، إذا في شيء يعاني منه بعد التحذية ولا لا. وسلامتكم وتعيشون وقواكم الله، سامحونا على القصور. اليوم كان عندنا شرح طريقة التحذية الصحيحة، وبإذن الله عز وجل الجايات أكثر. توني دشيت بمجال الخيل تقريبا صار لي 1.5 سنة أو 2 وإن شاء الله للأمام. ولا تنسون اللايك حق الفيديو وسبسكرايب حق القناة علشان يوصل لك الشغل أول بأول، وافتح عندك التنبيه علشان يبين عندك أول فيديو أنت راح تشوفه إن شاء الله.